هاي حلوة قعدة الأرض، تاخد منها positive energy. المهم لكل المقهورين، يعني أنا ما بلومكم، لو محلكم كنت بطق بفقع بنفجر. المهم طنجرة بريستو. المهم بدكم تتوقعوا، تتحضروا للي جاي، فيديوهات غنيتي. ما طلع عباله يمرق الا هلا الموتو، هيك دايما بصير فيني. حاصله بلشوا من هلا بأدوية الأعصاب، بنصحكم لتقدروا تتحملوا اللي جاي. شكلي ما ناوية أقعد عاقلة هيك. وإذا حبيتوا تحكوا معي أو تنتقدوني، وإذا حبيتوا هيك تسمعوني كلامكم العاطل، وقفوا هنيك، هنيك بتصفوا على جنب معي، ما إلكن حكي، وبتجيبوا المحامي تبعكم يدافع عنكم. تمام؟ يلا ما تنسوا تبلشوا بدواء الأعصاب. ويلا بالي طويل وحقي باخده عرواق عرواق والله وحياتكن. عندكن شي؟ أنا ما عندي شي، عمري صغير وعمركن صغير. يلا منذكر بعض.